Bonjour, مرحبا بكم في nouvel épisode ديال GRH. Donc aujourd'hui غادي نديرو هاد التي ديال مدام بن عزوز. Donc voilà غادي نديرو التي في l'évaluation des emplois. Donc غادي نشوفو هاد التي وغادي نحاولو نفهموه مجموعين. Vous optez pour une méthode d'évaluation qui compte 5 facteurs dont le nombre de niveaux diffère et vous retenez les pourcentages suivants pour chacun des facteurs. On a qualification requise, on a 35% ou le facteur الثاني اللي هو responsable assumé اللي هي 19% والeffort requise اللي هي 40% وهي مقسمنا على جوج. دونك 24% pour l'effort mental و 16% pour l'effort physique. Donc voilà s'il vous plaît. Aussi on a le dernier facteur عاد نشوفو dernier facteur الكونديسيون دو travail 6%. دونك نتوما شنو كتلاحظوا هنا facteur عنده البورسونتاج بلو élevé هو ليفور ياك عنده 40% واخا منقسم على جوج. دونك هذاك فاكتور واحد. دونك غادي نشوفو فاش غادي نحتاجوه في لي كيسيون اللي غادي يجونا. Vous décidez d'une pondération avec progression arithmétique qui pourrait être la suivante. دونك عندنا لي فاكتور هما هادو اللي شفنا. عندنا لي فور ريكوي كينقسم على جوج. دونك لي نيفو عندنا 7 ديال لي نيفو كل فاكتور وشحال النيفو ديالو. دونك الفاكتور الاول عنده 7 ديال لي نيفو الفاكتور الثاني عنده غير 6 ديال لي نيفو الفاكتور الثالث بالنسبه للإفور مونتال ريكوي هو 6 ديال لي نيفو وبالنسبه للإفور فيزيك ريكوي 5 ديال لي نيفو. دونك سي تري فاسيل هاد التي دي ساهل بزاف. دونك ساهل بزاف غادي نحاولو نفهمو ونشوفو لي كيسيون اللي مطلوبين منا. دونك غادي ندوزو ديريكتومون لي كيسيون اللي مطلوبين منا. combien cette analyse d'emploi comprend des facteurs lesquels. دونك غادي نقولو غير هاد لي فاكتور اللي عندنا هنايا. دوزيام كيسيون quel facteur a des sous-facteurs quels sont ces sous-facteurs. دونك غادي نقلبو على الفاكتور اللي البورسونتاج ديالو هو الكبير. حنا قلبنا على قلت لكم قبيل البورسونتاج اللي كبير هو لي فور ريكوي. حنا غادي نشوفو علاش. le nombre total de points dans cette grille. Donc le nombre total de points هو هدايا التوتال. فوالا total. Donc le nombre total ديالو هو 1000. Ensuite comment le nombre total du facteur condition de travail a été calculé. دونك قالوا لنا هاد المونطون هدايا كيفاش درنا حسبناه. دونك حنا غادي نشوفوه حنا كنحسبوها على باز ديال النومبر توتال وهاد البورسونتاج اللي عطينا لنا. دونك غادي نكملوا الكيسيون 6. de quel type de progression s'agit-il? Donner la raison pour chacun. دونك حنا عندنا دي بروغريسيون غادي نشوفوهم هذه هي اللي تري امبورطون. عندنا البروغريسيون اريثميتيك وعندنا البروغريسيون جيومتريك وكذلك واحد البروغريسيون اللي كنسموها فاريابل. واحد البروغريسيون فاريابل. دونك حنا غادي نشوفو كيفاش غادي نحددو هاد لي بروغريسيون لكل فاكتور. quelle est la pondération du facteur effort requis. Donc pondération en cherchant juste le pourcentage total غادي نشوفو كيفاش كنحسبو. قلت لكم هي حنا عندنا مقسوم على جوج. دونك هو 40%. كيفاش حددناه زدنا ليفور فيزيك وليفور مونتال 24 زائد 16%. دونك هذا هو البونديراسيون اللي كنقلبوا عليها pour الفاكتور effort requis. Donc 8e question, quel est le facteur qui est le plus important dans cette grille. Donc باش كنحددوا واحد الفاكتور اللي بلو امبورطون من خلال النسبه المئويه اكبر نسبه مئويه اللي عندنا ولا من خلال النومبر توتال ديال لي بوين ديالو. دونك فوالا سي فو بلي شنو هو الفاكتور اللي عنده اكبر بورسونتاج ولا البوين توتال. دونك سي فو بلي هاتكم قلت لي هاد الاولي لا باسكو حنا قلت لكم عندنا ايفور ريكوي هو مجموع ولكن قسميناه على جوج ديال لي زيفور. ولكن غتقول لي علاش هاد التمرين ما فيهش مشروكين ما كيبانش في هاد الجدول مشروكين. دونك فوالا حنا قلنا في المعطيات الافور ريكوي 40% كينقسم على جوج 24% المونطال و 16% بور الفيزيك. غادي نشوفوا الكوريكسيون باش نفهموا اكثر. Première question, combien cette analyse emploi comprend des facteurs. دونك عندنا 4 ديال لي فاكتور lesquels خصنا نقولوا الاسماء ديالهم. دونك cette analyse comprend 4 facteurs اللي هما الكاليفيكاسيون requise والresponsabilité assumée والeffort requis وكذلك les conditions de travail. Quel facteur a des sous-facteurs? Quels sont ces sous-facteurs?
دونك غادي نحددوا الفاكتور اللي هو سو فاكتور وكذلك شنو هما كيفاش شنو هما. دونك الفاكتور اللي سو فاكتور هو ليفور روكوي. دونك كنشوفوا البورسونتاج اللي عندهم كبير ولا فيهم كنكونوا محتاجين دي سالاريال بزاف. دونك ليفور فيزيك محتاجين فيهم لي سالاريي بزاف، هذه هي سو فاكتور. حنا حددنا لي فاكتور هما ليفور روكوي ليفور روكي. دونك كيل سون سو فاكتور اللي هما كينقسم لنا قلنا لجوج، l'effort mental ou l'effort physique. Donc tout simplement, هذا الكيسيون 2. الكيسيون 3 قلنا quel est le nombre total des points. Donc وريزلكم هو 1000 النمبر توتال هو 1000. Donc voilà, حددنا النمبر توتال هو 1000 points. Montrez comment le nombre total du facteur de condition de travail a été calculé. Donc قلت لكم كنحسبوها على باز ديال 1000 مضروبه في 60. فوالا 1000 مضروبه في 6%، 1000 مضروبه في 6% كتعطينا 60. دونك كيفاش حددنا هاد 60 هاديه؟ دونك درنا 1000 مضروبه في 6%، دونك كتعطينا هي 60. Ensuite, cinquième question, combien y a-t-il des niveaux pour chaque facteur? Donc كل فاكتور غادي نقولوا لي نيفو اللي عندنا فيهم. دونك فوالا حنا الفاكتور الاول عندنا فيه 7 ديال لي نيفو، الفاكتور الثاني 6، الفاكتور الثالث 6، والفاكتور الرابع اللي هو داخل مع الفاكتور الثالث اللي هو 5، والفاكتور الخامس كونديسيون دو ترافاي 6 ديال لي نيفو. كيفاش درنا لهم؟ دونك قلت لكم قبيله بلي فوالا تو سامبلومون عندنا الاولي فيه 7 ديال لي نيفو parce que les points jusqu'à 7e niveau. La responsabilité assumée عنده غير 6 ديال لي نيفو et la même chose pour les autres. هذه 5 ديال لي نيفو عندها. دونك فوالا حددنا 5. دابا غادي نحددوا الكيسيون 6. كيسيون 6 de quel type de progression linéaire de progression s'agit-il? Donner la raison pour chaque. Voilà, حنا غادي نبداو بالفاكتور كاليفيكاسيون requise. دونك فوالا عندنا الكاليفيكاسيون قلنا فيه 7 هذا البروميير فاكتور في 7. عندنا لي كاليفيكاسيون ولا لي بوين هما هادوما. دونك كنشوفوا حنا كنقلبوا على كيفاش انتقلنا من البوين الاولي من البوين 50 لهاد 100، وكيفاش انتقلنا من 100 ل 50 150، وكيفاش انتقلنا من 150 ل 200، وكيفاش انتقلنا من 200 250 وجوسكا 7e نيفو. دونك غتقول لي كنا كنزيدوهم ب 50، دونك غير فيزوالمون 50. برافو، راك ماشي على بال. دونك فوالا 50 بوغ كنجيو كنديرو بوغ النيفو 1 عندنا 50 بوغ نيفو 2 عندنا 50 زدنا عليها 50 بوغ نيفو 3 عندنا 100 زدنا عليها 50 بوغ نيفو 3 عندنا نيفو 4 عندنا 150 غنزيدو عليها 50 بوغ نيفو 5 عندنا 200 غنزيدو عليها 50 باش تعطينا 250. دونك فوالا يعني كل لي نيفو كنزيدو عليهم 50 نفس العدد. دونك في هاد لوكا فاش كنكونوا كنزيدو نفس العدد كنقولوا باللي اون روماركون كون اجو توجور لا ميم فالور ديال 50 pour passer d'un autre niveau باش ندوزو لنيفو اخر. دونك لو فاكتور كاليفيكاسيون روكيز سويت اون بروغريسيون اريثميتيك، يعني بالتتابع نرجع 50 50 50 50 عندنا واحد بروغريسيون اريثميتيك. غنشوفو الدوزيام فاكتور. فوالا الدوزيام فاكتور الريسبونسابيلتي اسومي. دونك حنا عندنا 6 نيفو، من كل نيفو نقول لك فاش زدنا، غتقول لي هنا 50 هنا 100 زدنا ب 50، وهنا غتقول لي هنا 20، وهنا هنا زدنا ب 20 عاوتاني، يعني هنا مخربقه شويه. دونك فوالا نيفو 1 زدنا ب 50، نيفو 2 زدنا ب 20، نيفو الثاني زدنا ب 20، نيفو الثالث زدنا، نيفو الرابع زدنا ب 20، نيفو الخامس زدنا ب 30. دونك اون روماركون ما عندناش واحد البروغريسيون اللي هي اريثميتيك، يعني مبدله، هنايا تبدلت لنا، هنا ولات وحده اخرى، هنا ولات وحده اخرى. دونك تو سامبلومون كنقولوا بلي الفاكتور ديال الريسبونسابيلتي اسومي نو سويت با اون بروغريسيون اريثميتيك. دونك الكيسيون اللي غتجيك ماشي البروغريسيون اريثميتيك، غتقول لي شنو هي؟ غنقول لك اما بروغريسيون فاريابل بروغريسيون جيومتريك. غادي نشوفوا واش هي بروغريسيون جيومتريك. دونك البروغريسيون جيومتريك خاصنا نكونوا كنزيدوا ب 50
كنضربوه في جوج النيفو جوج نضربوه في جوج دونك حنا 50 مضروبه في جوج كتعطينا 100 واخا مزيانه خصنا النيفو الثاني نضربوه في جوج باش يعطينا النيفو اللي موراه النيفو اللي موراه عندنا 100 نضربوها في جوج يعطينا 200 حنا عندنا النيفو اللي موراه شحال عندنا 120 دونك كتخالف 120 دونك كنقولوا ne souhaite pas une progression géométrique donc il souhaite واحد البروغريسيون اللي هي فاريابل واحد البروغريسيون اللي هي فاريابل دونك اذا ما فهمتوها شي غادي نشوفوا دابا البروغريسيون جيومتريك اللي هي في الاصل وغادي تفهموها مزيان دونك فوالا عندنا الفاكتور ليفور مونتال عندنا ليفور مونتال دونك سي نيفو فوالا عندنا 40 120 160 200 240 اوكي دونك فوالا اذا لاحظتوا هنايا زدنا في 40 هنا زدنا في 40 هنا زدنا في 40 هنا زدنا في 40 هنا زدنا في 40 دونك كونستون واحد الرقم اللي ثابت يعني كل مره كنزيدو بنفس العدد حنا شفناها قبيله زدنا ب 50 شنو كانت واحد بروغريسيون برافو اريثميتيك دونك فوالا بالنسبه لهذا الفاكتور ليفور مونتال بروغريسيون اريثميتيك ensuite ليفور فيزيك غادي نشوفوا ليفور فيزيك واش سويت اون بروغريسيون اريثميتيك ولا جيومتريك ولا فاريابل فوالا حنا النيفو الاول كان 10 النيفو الثاني 20 نيفو الثالث 40 دونك فوالا تخلطت القضيه ما بقاتش اريثميتيك باسكو هنا زدنا ب 10 وعطاتنا 20 واخا مزيانه هنايا عندنا 20 خصنا نزيدو ب 10 باش تعطينا العدد اللي موراها دونك ما عطاتناش 40 عطاتنا 30 دونك ماشي اريثميتيك شنو كنجيو نجربو الثانيه كنجيو نجربو واش جيومتريك كنشدو 10 كنضربوها في جوج كتعطينا 20 كنشدو 20 كنضربوها في جوج كتعطينا 100 كنشدو 20 كنضربوها في جوج كتعطينا 40 كنشدو 40 كنضربوها في جوج 40 اذا ضربناها في جوج ما كتعطينا شي 100 دونك كنقولوا بلي راه ما كاينش واحد البروغريسيون جيومتريك دونك شنو غادي يكون كيسويتي لنا دونك ديريكتومون الا ما كانتش اريثميتيك و جيومتريك كنقولوا كاينه واحد البروغريسيون فاريابل دونك جيسبر كو vous avez compris دونك غادي ندوزو الفاكتور condition de travail الكونديسيون دو ترافاي دونك عندنا 10 موراها اذا زدنا عليها 10 كطينا 20 مزيان اذا زدنا عليها 10 كطينا 30 مزيان اذا زدنا عليها 10 كطينا 40 هنايا عندنا 35 دونك ماشي اريثميتيك يعني اريثميتيك خصنا دائما نزيدو نفس العدد يعني هنايا ماشي اريثميتيك ما كايناش واحد البروغريسيون اريثميتيك دونك شنو كنجيو نشوفو من بعد كنشوفو واش كاينه بروغريسيون جيومتريك دونك كنشدو 10 مضروبه في جوج كطينا 20 مضروبه في جوج كطينا 40 ولكن حنا عندنا 30 دونك ماشي جيومتريك دونك هذا الفاكتور شنو كيتبع progression variable مزيان دونك ديريكتومون كنقولوا هذا الفاكتور de travail ne souhaite ni progression arithmétique ni progression géométrique donc il souhaite une progression اللي هي variable. La question 7 voilà la question 7 quelle est la pondération du facteur l'effort requis donc la somme ديال هاد البونديراسيون شنو كتساوينا كتساوي البونديراسيون ديال l'effort mental زائد البونديراسيون ديال l'effort physique donc هي 24% زائد 16% كيعطينا 40% فوالا البونديراسيون ديال الفاكتور l'effort requis هي 40% فوالا الكيسيون 8 الكيسيون 8 هزينا ديك الطابلو حطيناه هو نفسه donc السؤال هو quel est le facteur le plus important donc le facteur le plus important غادي يكون هو الكبير فيهم donc كيفاش الكبير فيهم اما توتالمون اما par البونديراسيون donc حنا لي بوين عندنا اكبر واحد هو l'effort requis وبالنسبه للبونديراسيون عندنا هي 40% donc في نظركم شنو هو الفاكتور اللي مهم الفاكتور اللي مهم بزاف هو l'effort requis. Donc le facteur qui est le plus important dans cette grille est le facteur effort requis. Donc voilà, c'est très simple. J'espère que vous avez compris هاد التدي. إذا فهمتوا شي حاجة خليوها لي في commentaire. Donc ما تنساوش abonner, like ولا dislike, commentaire si négatif si positif. الله يسهل عليكم.